جوارين راح يبنون هنا، والدرج كان لازم اشيله، بس البرد ما خلانا، ثلج وبرد. بس هم ماكو وقت، بعد يومين يجون، واحنا طابين على ارضهم. هاي النقطة الحمراء هنا، هذه نقطة حمراء، هذه وهذه النقطة حمراء هنا، وينها؟ هذه شو، هذه نقطة حمراء هنا، وهناك هم النقطة حمراء هذه. فهسه هذا بلشت اني اقصهن بهذا الشكل، لان مال افتحهن هذا اسبوع ما راح اكمل، يعني ما يكون عندنا درج هالفترة. لو انزل منه لو من يم اخوي محمد من هناك اطلع، مو حلوة من هناك تطلع، يعني صراحة منا كنت كلش مرتاح، بس يلا شو نسوي. ها هي هسه لازم اقصهن وحدي، حتى الجهال ما عندهم واحد، واحد رايح للرياضة، واحد رايح يم صديقه، فظليت وحدي هنا. بلشت اقصها بهاي الماكينة، هاي صديقي هسه بهذا البرد بسرعة يقصها. قصيتها هذني، اقصها قطعه هيجي قطع صغيرة حتى اجيبها على هالصفحه، حتى الناس يقدرون يشتغلون. الله سبحانه وتعالى يساعدنا ان شاء الله على الاسبوع الجاي نكمل هذا الطرف، او اسبوعين، خلينا نشوف شلون راح يصير. اخلي الكاميرا فوق حتى اسجل اذا صارت حالة شيء لا سمح الله وقعت، لان كلها مكسورة هذه. شو بسم الله، بس اطلب جوا اشغل هات شنو التدفئه، حتى بين فترة وفترة احميها بيدي. هذه هاي شغلناها، خلي وراي هيجي حتى اشوف الماكينة مالتك صعبة تشوفها، بس من هسه اشتغلت على 6، على 6. خلي يجينا هواء حار شوية منه ونبلش نقص. بس اخذ لي هذه حتى اقدر احط الكاميرا عليها. يا الله. والقطعة هذه أقصها بالأخير لأن الميلان كلش كبير هنا. شوف يعني هالصفحة الميلان كلش كبير. هاي شوف تجي هذا هم لازم أشيله، خليه على الصفحة. يعني أحسن شيء أكمل هناك، أكمل هنا وبالأخير هنا، يعني حتى إذا وقعت صار شيء الشغل هم يكون كملان وياه. أوف. ثقيلة، صدق ثقيلة لين هي تقريبا 5 سنتيم على 24، وكلها مبللة مي. من هذا الولد جوي بلكي يساعدوني كمان شوية من وقت. يلا هسه هاي جبناها لهنا ونعدل باكر ان شاء الله. هذا مو دخان، هذا نفس يحترق يحترق. شكرا على المتابعة يا جماعة، الله يوفقكم.